بتعرف صار بامكانك تاخذ محل ب 50 دولار بشارع المولات ب 50 دولار. مو بس هيك، اول شهرين مدفوع علينا، يعني اول شهرين بتقعد ببلاش وبعدين بتصير تدفع اجار المحل 50 دولار بنص شارع المولات بمول شهبة يونس. الفرق بسيط بين مدينة حلب وبين مدينة الدانا بشكل خاص شارع المولات، يعني انت بنعطيك اياه بيع فعليا باجار في مدينة حلب. شارع المولات يا جماعة عندك الحمراء، عندك الرويال، عندك فينيسيا مول، وعندك هون مول شهبة يونس. راح يقدم لكم اقساط للبيع، وبالاضافة في عنده ترتيبي على الصالات، يعني شبه رح تكون ببلاش. وبتعرف صار بامكانك تاخذ صالي تنتين ثلاثة بمساحات جاهزة مجهزة على 24 ل 350 دولار، واول شهرين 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 مدفوع علينا، وبالاضافة بدك واحد بنعطيك ب 50 دولار، ما جابرينك. مقفول هذا، تعال نشوف هذا مقفول، هذا تعال نشوف هذا مقفول، هذا تعال نشوف هذا، قرب لهم هيك خلينا نشوف. وقبل ما كفي لكم الاجار رح اشرح لكم شوي على البيع يا جماعة. مثل هي الصاله اطلالتها فورا على شارع المولات، مساحتها كثير حلوة، بتجي طابقين يا جماعة. طبعا سعر المتر الواحد 1100 دولار، بتدفع اول دفعه 5000 والباقي تقسيط 4000 4000 ان شاء الله تعالى. اللهم صل على سيدنا محمد. رح نشوف القسم اللي بعده، يلا معنا. وهلا طالعين يا جماعة على الطابق الاول حتى نعطيكم كمان البيع، وبالنسبة للاجار كمان رح اعطيكم اياه بشكل مفصل من الصالات ومن المحلات. يلا معنا. ومثل هذا المحل بالطابق الاول يا جماعة مساحته تقريبا 30 متر، اطلالته جدا كويسة، طبعا اجارة 75 دولار بالشهر، واول شهرين بتجي لهون ما بناخذ منك ولا ليرة، واذا بدك بيع بنبيعك وبالتقسيط المريح. وبالنسبة لاسعار المتر يا جماعة كبيع بالطابق الاول مثل ما انكم شايفين، طبعا سعر المتر 700 دولار. اللهم صل على سيدنا محمد. اول سلفي اول دفعه 5000، وبعدين بالتقسيط المريح 2000 دولار 2000 دولار بتمتلك احلى ان شاء الله تعالى محل امصالي بالطابق الاول، وعندك اسانسيلات والمول مخدم ومناقص وغير حضورات. وهلا يا جماعة طالعين على الطابق الثاني لنعطيكم البيع والاجار وكل شيء بدكم اياه. واذا بدكم بهذا الطابق يا جماعة تشتروا مشترى، طبعا المتر ب 600 دولار، اول دفعه 5000، وكل شهر بنقسط لك او كل شهرين على ريحتك 1500 دولار، تاخذ صالي الا محل الا ترتيبي. فعليا يا جماعة يعني ارخص من هيك ما رح تلاقوا انت بشارع حيوي فيه تقريبا 6 مولات او اكثر. شايفين هي الصالة وكبرها 150 متر، أول شهرين نحن بنعطيك إياها مجاني، تعال تقوى، وبعدين بنصير بناخذ منك أجار الصالة 150 دولار. طبعا إطلالتك على شارع المولات، إذا أنت رجيل وبإذن الله تعالى قبضاي في البيع، إيه ما بتفتح بإذن الله تعالى بتشتغل. اللهم صل على سيدنا محمد. يلا على بعده. وبالنسبة يا جماعة للطابق الثالث، طبعا في عندكم مساحات 1200 متر، طبعا سعر المتر 500 دولار، وفي بازار إن شاء الله تعالى. رح نطلع على الطابق الرابع ونحطكم إن شاء الله تعالى كمان بالسعر. وبالنسبة للطابق الرابع يا جماعة، طبعا في عندكم خارجي وفي عندكم داخلي. هلا حاليا مستثمرين وككافتيريا هون. طبعا سعر المتر 400 دولار، وباذن الله تعالى اطلالتك على شارع المولات. وبالنسبة يا جماعة العنوان مول شهبة يونس، مدينة الدانا، شارع المولات.